في ظهري قصر منيرة في حي المنيرة. منيرة دي منيرة سلطان بنت السلطان عبد المجيد اللي هي كانت مرات إلهامي ابن الوالي عباس حلمي. اتجوزوا بس ما سكنوش هنا. ده مش القصر على فكرة، ده السلاملك بتاع القصر. القصر كان ممتد من هنا من حي المنيرة لحد نهر النيل. مين بقى في القصر ده أو في السلاملك ده دلوقتي؟ المعهد الفرنسي للآثار الشرقية، موجودين من 1880 في مصر. ماريات لما تعب وكان هيموت، جاستون ماسبيرو اللي هو تلميذ من تلاميذه قال لك لا، الألمان والإنجليز يعني أقل شوية بس الألمان أكتر ممكن ياخدوا المكان بتاع ماريات. لازم نعمل حاجة. عملوا مدرسة، عملوها كانت في شارع الانتكخانة على غرار بقى المدرسة اللي في روما والمدرسة اللي في أثينز، وابتدوا يشتغلوا على علم المصريات. 1898 غيروا الاسم المعهد الفرنسي للآثار الشرقية. 1907 جم هنا. المعهد الفرنسي للآثار الشرقية ده عنده مكتبة مش طبيعية فيها شوية كتب فوق ال 95,000 كتاب ودورية، حاجة مش طبيعية يعني. من أكبر المكاتب في علوم المصريات والأركيولوجي في العالم كله. في الكتب اللي أنا طلبت أشوفها طبعا كتاب وصف مصر الطبعة الأولى اللي هي بالألوان، وكتاب بتاع فيفان دونان. فيفان دونان ده واحد من الناس اللي جم مع نابليون ومشي مع نابليون، قعد سنة واحدة في مصر، أول مدير للوفر، وعمل كتاب عن شمال وجنوب مصر فيه شوية رسومات رائعة. وطبعا إيبرس جورج إيبرس العالم المصريات الألماني اللي فيه بابايرس أو بردية باسم إيبرس اللي هي البردية الطبية، طول 20 متر 110 صفحة، كلها علاجات شعبية وحاجات عن السرطان وحاجات عن الطب. البردية دي من 1500 سنة وغالبا منقولة من برديات أقدم بكتير قوي. وسائل منع الحمل، طبعا البابايرس ده مش موجود هنا، موجود في ألمانيا في جامعة ليبسيج. طبعا شامبليون، لو بانتيون دو شامبليون، بانتيون ايجيبسيان اللي هو معبد الآلهة المصريين، رسم فيه معظم الآلهة المصرية. دول 4 كتب أنا جاي المكتبة دي عشان أشوفهم. معمول مخصوص لكتاب وصف مصر. الرسومات هنا، الوصف هنا، وهنا في الماموت اللي هي كبيرة قوي بقى اللي هي فيها الخرايط والتوبوغرافيا. الماموت اللي هو كان في عصر ما قبل التاريخ كان زي فيل كده كبير قوي. وهنا بصوا ده ماريات، طبعا كتب تانية. ماريات طبعا المكتبة بتاعته كلها جت هنا، هي وجاستون ماسبيرو. طبعا شامبليون مونيمون ممكن يكون هو ده بس مش عارف. هي ألبوم دي موزي دي، الله ده حلو، ده هنبص عليه. ده طبعا عارفين قبل متحف التحرير كان اول متحف كان في بولاق، فده حلو قوي، ده قوي. Ça c'est le panthéon égyptien. C'était ده البانثيون ايجيبسيان انا كنت بسأل عليه. وده اهو لحظة كان بتاع ماريات في المكتبة بتاعت ماريات. وي طبعا اللي هو رسم فيه شامبليون وكتب على كل الآلهة المصرية، مش كلها، في اعتقد راحوا منه. Il n'a pas pu le terminer parce qu'il est décédé, je pense, avant de terminer ce livre. Il n'y a pas Isis, Osiris. En fait, je me souviens pas. Je sais qu'il est mort en 1832 à 40 ans. أنا بسأل دي طبعة أولى طبعا. Ah non, on n'a pas de page de titre malheureusement, mais c'est 1823 normalement. 1823. C'est l'édition originale, c'est sûr. طبعا الأصلية. Que ça soit 1823. Tous les dessins sont magnifiques. Ouais. Je l'ouvre pas souvent celui-là. حسب التاريخ المكتوب سنة بعد فك شفرة الهيروغليفي شامبليون عمل الكتاب ده يعني. وبعد كده ماريات أخدوا منه يعني، اشتراه بقى، أخدوا هدية. Ah oui, superbe. La reliure est magnifique. Waouh. Donc ça doit être le tome 2, j'imagine, mais je vais vérifier. Ah tiens, Ebers. C'est Ebers? Bah, c'est marrant, il est... Tiens, pourquoi il est... L'album de Visée de Boulac. Je me disais c'est en allemand. Ouais, c'est Ebers. Ah oui, Égypten, oui, c'est de l'allemand. لقينا كتاب لإبرس. شوف ده وندور على بتاع بولاق. Bah dis donc. بصوا التدهيب، بصوا الشغل، حاطين خرز كمان. ده مش صورة، ها ده خرز بجد ملزوق على التدهيب. طبعا مكتوب بالألماني إيجيبتن مصر 1879. سي توفيق نسبة؟ واي ده رسم وهو صغير كمان، غالبا ده إهداء للخديوي يعني. Vous avez une idée si c'est Ebers qui a dessiné ces أنا بسأل لو هو إبرس اللي رسم الرسومات دي ولا لأ. دي لوحة بقى هنا، بصوا العدادات والسويت على الميت والكلام ده كله.
عايزكم تاخدوا بالكم، بصوا من التفاصيل، يعني جايب البيت من ورا والمشربيات او المشرفيات اللي فيه. Les artistes qui ont travaillé sur le... ده بقى السؤال اللي كنا بنساله بقى، الناس اللي اشتغلت عليها، الرسامين. فيفون دو نون ده كان عمل، فيفون دو نون ده كان عمل كتاب عن شمال وجنوب مصر، اوت باس ايجيبت. وهو كان فيفون دو نون سيتي لو بروميير ديريكتور دو لوفر، نيس با؟ اهو هو ده الكتاب، باس اوت ايجيبت بار دو نون. ده اول مدير لمتحف اللوفر. الكتاب ده مهم جدا، ما كانش جزء من الناس اللي اشتغلت على كتاب وصف مصر، هو عمل الكتاب بتاعه اللي هو ده. في كتاب وصف مصر طبعا الرسومات احلى، بس هنا هو رسمها بنفسه، هناك كان كذا حد اللي بيرسم. بصوا حتى عامل الشمس ازاي. ده قعد سنة واحدة بس في مصر ورسم كل الرسومات دي كلها. هموت عايز اشوف الكتاب بتاع بولاق ده اللي مكتوب ده، اللي هو متحف بولاق، اللي هو كان مغيات هو اللي اسسه. فيعني قلت لهم عايزين نلاقيه باي شكل، يعني هم بيدوروا عليه دلوقتي. هم غالبا ممكن يكون بيتحط في النيميريزاسيون، اللي هو بيدخلوا الحاجات على النت ومش عارف ايه وكده عشان الناس تعرف تطلع عليها. مش عارف، هنشوف. ايوه Voilà. اهو musée de Boulac avec un texte explicatif، يعني كان في شرح. وبصوا هنا الشعار والسنة 1872. الكتاب ده قد ايه حلو. طبعا ده اكيد فيه بقى الصور، ألبوم فوتوغرافيي بار ديلييه وبيشار، كل صورة والشرح. مين دول وايه دول؟ un peu voir d'autres photos s'il vous plaît. ده فظيع، ده فظيع، ده فظيع. دي صورة ملزوقة على مش مطبوعة، دي صورة. بصوا الصور، كل الحاجات دي كانت في المتحف بتاع بولاق، المتحف اللي غرق وقعدوا يطلعوا الحاجات، وبعد كده راحوا على قصر الخديوي اسماعيل اللي هو كان مكان حديقة الحيوان، وبعد كده راح على متحف التحرير. مفيش صور كتيرة قوي، دي الصور غالبا الوحيدة اللي سيركي يغست يعني. واو، تحفة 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 تحفة. سوبر. كتب مهمة جدا ومحطوطة هنا طبعا في الكتب النادرة. مكتبة رهيبة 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 يعني. دي النسخة، الطبعة الأولانية ألوان، الطبعات اللي بعد كده كانت أبيض وأسود. دي غالبا الطبعة غالبا أو النسخة بتاعت الكتاب بتاعت ماسبيرو، كان 1000 نسخة منها طبعا اتهدت للملوك واتهدت للرؤساء، وفي 200 نسخة اتباعوا، اتعمل منها 1000 نسخة فقط. Extraordinaire, hein, on dirait vraiment de la peinture alors que ça reste quand même l'impression. فعلا أكنها لوحة مرسومة، وهي دي طباعة طبعا من على لوحة نحاس. اللوحات النحاس كان بتاخد 3 أشهر عشان تتعمل. بصوا أكنه فعلا رسمة يعني حاجة. Un degré de couleur extraordinaire. Alors ça vaut être ودرجات البني فعلا شغل علمي مش شغل فني يعني. دي حاجة لازم ناخد بالنا منها كويس قوي، انه ده كله علمي مش فني يعني. بالجمال ده كله المقصود كان العلم تحت الإبيس الحقيقي او الطائر الحقيقي. الكتب النادرة، مكتبة رهيبة، من احسن واعظم المكاتب في علم المصريات في العالم كله، مكتبة الإيفاو. مكتبة رهيبة رهيبة يعني. طبعا دي للباحثين فقط، مش الأشخاص العاديين اللي زيي وزيكم ما يقدروش يخشوا، بس الباحثين واللي بيعملوا ماجستير وبيعملوا دكتوراه يقدروا يجوا يطلعوا على كتب كتيرة قوي. عندهم فوق 95,000 كتاب دورية عن المصريات وعن العلوم الشرقية، وحاجة رهيبة يعني، حاجة رهيبة رهيبة يعني. بما اننا في الإيفاو بقى هنقول بونجور عليكم.